السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم رجعنا لكم فيديو معلومات جديد. 56 معلومة. هل تعلم أن متوسط طول الإنسان الطبيعي هو شوية أطول منك؟ الناس النباتيين يعيشون 8 سنوات أكثر من الناس العاديين، بس حياتهم دق حزن وآلام. هل تعلم أن عبود بن الدورة هو أفضل يوتيوبر بالعالم؟ أخوان، شوفوا هاي معجزة بالرياضيات. أخذ عمرك ناقص شهر ميلادك زائد 10، طلع لك رقم حلو، مو؟ هل تعلم ان الاخطبوط عنده ثلاث قلوب وعيون اثنين؟ What the. اكبر رقم توسطوه البشر هو 1 مليون. مشتهي تشوف الاهوار؟ روح للعمارة. مشتهي حنطة، شعير، سمسم؟ روح الواسط. مشتهي نار؟ روح للناصرية baby. هل تعلم ان المتنبي اخترع حرف الخاء لما كان عمره 6 سنين؟ صدقني ما كذب عليك، انا ابد ما كذب عليك. اثبتت الدراسات بان نسبة ذكاء الانسان تزداد ب 15% اذا تشترك بقناة حيدر صفاء. الاطفال غير حقيقيين. ملعب رونجرادو هو اكبر ملعب كرة قدم بالعالم، وثاني اكبر ملعب بالعالم هو قصتك. اثبتت الدراسة بسنة 2016 ان المايونيز يصغر انف الانسان. هل تعلم ان 50% من سكان الارض وزنهم زايد، بس 50% يكرهون الكيبوب؟ طف منو؟ جونكوك. هلاو حبيبي. والله مشتاقين، شكو ماكو؟ انا اير اشوا. حبيبي، كل الهلا بيك. اندي مالوما. والله انت معلوماتك كلهن بالصميم جن. مليون هلا. شكرا حبيبي. مليون هلا بالمعلومات. زارت. حبيبي ولا. مشاهدات راح يصير مليون. يلا قول معلومتك، انر عقولنا بعلمك. هاي اير مارو مارير ارمي هاي شنو؟ لا اخوي ابوي، الشيخ وياك، والله الشيخ. حيوان. الشيخ يا معود. اوكالو كارا. شو هذا؟ انتر تباويل. متابعين يزخرم، ايش بيك؟ الشيخ. ناتيل. عم اخر مره، يلا اخر مره. كارب. كمل معلومتك، بعد ما اقول شيء. اوكيカルタラム INAALアレミホムアクアゲイシュベルアラン。 الله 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 على هذا الكلام المعسول، الله. イッシュビークエッジ AL デベス。 ابوي يضحك على من نور الايمان مالتك، من نور العلم مالتك، والله حبيبي جون オ غلط. アイ شكرا パ لك. ワーレッド。 لك جون كوك. وهسه وصلنا الى معلومات المتابعين. اذا حطيت تليفونك بوضع طيران، تليفونك راح يطير. هل تعلم ان عقارب الساعة ليست سامة؟ هل تعلم ان الدجاج يبيض؟ صدمة، مو؟ هي صدمة، بس الدجاج من يبيض؟ البيض يطلع من دجاجة. هل تعلم ان الجوع يساعدك على اتخاذ قرارات افضل؟ البيض تستطيع اكله. ايه، هل تعلم اكو قمرين بالكرة الارضية؟ واحد بالسماء والثاني اللي جاي يقرا. آه! البطة تقدر تطير وتسبح وتمشي. هكر، والله هكر والله. سوي ردة فعل الراحة النفسية. Okay. شلخة اخوان، هاي المعلومة صار لي ساعة احاول افتهمها، ما افتهمت اي شيء منها. اسمعوا. هل تعلم ان العدد 8208 اذا جمعت الاس الرابع لاعداده المفرده يطلع العدد نفسه؟ بين قوسين عدد نرجسي. خويا، ترى اني طالب ادبي، مو علمي، كل شيء ما افتهم والله. هل تعلم انه ما بي حيل اكمل، كافي. معلومة، انا احبك. اوه، ثاني مرة. لا يمكن للانسان ذرف الدموع قبل ان يبلغ شهرا واحدا من العمر. وانا اقول البارحة ليش ما قدرت ابكي. هل تعلم ان النجف تشتهر بمرقة الفسنجون قبل الدهين؟ شنو؟ هذا ياسر. ياسر لك خرب يومك ياسر، لك قلنا لك معلومة سخيفة، معلومة بها فكرة بس سخيفة، سخيفة، مو صدقية، معلومة تفيد الواحد، ما نريد نستفاد، نريد سخافة، نريد نصير أغبى من الغباء اللي احنا اصلا واصيله. شكرا للمتابعة، اعطونا like واشتراك و subscribe ومتابعة و like وحركة ال explore. Bye bye. هل تعلم ان فرقة بتس هم ناس. شواذ. شلون شاطرين هاتي. شاطرين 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 شاطرين. انت وين جت فوائد؟ فوائد هنا. والله لك. ايش بابا؟ وجه محير.